بسم الله الرحمن الرحيم. نتابع دروس الهندسة الفضائية. راح نشوفوا في هذه الحصة كيف نبين أن مستقيم دلتا عمودي على مستوي. كيف نبين أن مستقيم دلتا عمودي على مستوي ت. الجواب: نبين أن شعاع توجيه المستقيم دلتا مرتبط خطيا مع شعاع ناظمي للمستوي ت. نبينوا بلي شعاع توجيه تاع المستقيم دلتا وشعاع ناظمي تاع ت نبينوا بلي راهم مرتبطين خطيا. نبينوا بلي راهم مرتبطين خطيا. عندنا هنا في التطبيق تاعنا اللي راح نحلوا هذا التطبيق خلال الدرس، معناها ماناش راح نديروا جميع الاسئله في ضربه، راح كل مره نحلوا سؤال. التطبيق اذا التطبيق واش يقول؟ بي مستوي معادلته اكس ناقص 2 y زائد 3 زائد ناقص 1 يساوي 0، ودلتا مستقيم تمثيله الوسيطي اكس يساوي ناقص 1 على 2 بي زائد 1، y يساوي تي ناقص 2، زائد يساوي ناقص 3 على 2 تي، وتي عدد حقيقي. المطلب الاول: اثبت ان المستقيم دلتا عمودي على بي. اثبت ان المستقيم دلتا عمودي على بي. احنا قلنا ان المستقيم دلتا يكون عمودي على بي اذا كان شعاع توجيه للمستقيم دلتا مرتبط خطيا مع شعاع ناظمي للمستوي بي. اذا اول شيء راح نعينوا شعاع ناظمي للمستوي بي وشعاع توجيه للمستقيم دلتا. اذا شعاع ناظمي للمستوي بي هو، إذا نعرفوا كيفاش يلقاو شعاع ناظمي، هو معاملات إكس وإيكغيك وزد هي مركبات الشعاع الناظمي، معناها 1 ناقص 2 3، 1 ناقص 2 3. إذا هو المركبات تاعو 1 ناقص 2 3. هذو هما مركبات الشعاع الناظمي للمستوي بي. الآن شعاع توجيه للمستقيم دلتا هو في، ونبحثوا على المركبات تاعو. كيف نجد المركبات؟ حنا عندنا دلتا تمثيله الوسيطي اكس يساوي ناقص 1 على 2 تي زائد 1، و يساوي تي ناقص 2، وزد يساوي ناقص 3 على 2 تي. مركبات شعاع التوجيه هي ناقص 1 على 2، 1 ناقص 3 على 2، يعني معاملات تي في التمثيل الوسيطي. إذا ناقص 1 على 2، 1 ناقص 3 على 2، ناقص 1 على 2، 1 وناقص 3 على 2. هيا نشوفوا إذا كان شعاع التوجيه تاع دلتا والشعاع الناظمي مرتبطان خطيا. من أجل ذلك راح نحسبوا النسب الثلاثة. عندنا 1 على ناقص 1 على 2 شحال يساوي؟ بالطبع يساوي ناقص 2. عندنا ناقص 2 على 1 يساوي ناقص 2، وعندنا 3 على ناقص 3 على 2 ويساوي أيضا ناقص 2. إذا النسب الثلاثة متساوية وتساوي ناقص 2، معنى ذلك أن U و V مرتبطان خطيا. U و V مرتبطان خطيا. وبالطبع شفنا في الدرس إذا كان شعاع توجيه للمستقيم دلتا مرتبط خطيا مع شعاع ناظمي للمستوي بي، هذا معناه أن المستقيم دلتا عمودي على المستوي بي. إذا هو منه المستقيم دلتا عمودي على المستوي بي، عمودي على المستوي بي. هذا إذا فيما يخص كيف نبين أن مستقيم دلتا عمودي على مستوي بي. الآن ننتقل إلى أمر آخر: كيف نعين إحداثيات نقطة تقاطع مستقيم دلتا ومستوي بي. كيف نعين إحداثيات نقطة تقاطع مستقيم دلتا ومستوي بي. مستقيم دلتا ومستوي بي
هذه بالطبع اللي راح تكون نقطة التقاطع. الجواب نعوض إكس وإي وزد في المعادلة الديكارتية للمستوي بي بالتمثيل الوسيطي للمستقيم دلتا. إكس نعوضوه كما هنا مثلا راح نعوضو إكس بهذا، وإي تي ناقص 2 وزد بناقص 3 على 2 تي. إذا نعوض إكس وإي وزد في المعادلة الديكارتية للمستوي بي بالتمثيل الوسيطي للمستقيم دلتا. نحصل على معادلة ذات مجهول واحد هو الوسيط، لا كار ولا تي كما هنا ولا المهم الوسيط العام. إذا كانت المعادلة مستحيلة، لكن وجدنا باللي المعادلة مستحيلة. إذا كانت المعادلة مستحيلة فإن المستقيم دلتا يوازي بي. إذا كانت المعادلة مستحيلة، ما معنى المعادلة مستحيلة؟ معناها نوجدوا مثلا 5 يساوي 0 ناقص 2 يساوي 0، نقولوا بأن المعادلة مستحيلة، يعني متناقضة. ملاحظة في هذه الحالة، يعني في الحالة الأولى نقول أن شعاع توجيه المستقيم دلتا يعامل الشعاع الناظمي للمستوي بي. بعد متعامدين بالطبع راهم متوازيين، ونقطة من دلتا لا تنتمي إلى بي. خاطر كون جات نقطة من دلتا تنتمي لبي راح يكون المستقيم دلتا كله محتوى، وما راحش تكون المعادلة مستحيلة. إذا كانت المعادلة دوما محققة فإن المستقيم دلتا محتوى في بي، راح يكون محتوى في بي. وملاحظة أيضا شعاع توجيه المستقيم دلتا يعامل دائما الشعاع الناظمي للمستوي بي، ولكن نقطة من دلتا تنتمي إلى بي، على الأقل نقطة، وبالعكس نقطة تنتمي معناها من جميع النقاط ينتمي، كل النقاط تنتمي. الحالة الثالثة إذا كانت المعادلة تقبل حلا واحدا للوسيط ك، فإن المستقيم دلتا يقطع بي في نقطة واحدة. كيف نجد هذه النقطة؟ يعني نقطة التقاطع. نعوض بهذا الحل في التمثيل الوسيطي للمستقيم دلتا. الحل اللي نوجدوه نعوضوا به في التمثيل الوسيطي تاع المستقيم دلتا للحصول بالطبع على إحداثيات نقطة التقاطع. والملاحظة هنا هو أن شعاع توجيه المستقيم دلتا يعامل الشعاع الناظمي للمستوي بي. حنا شفنا باللي في التطبيق في السؤال الأول شفنا باللي المستقيم دلتا عمودي على المستوي بي، ويطلب منا يقولنا عين نقطة تقاطع بي ودلتا. عين نقطة تقاطع بي ودلتا. عين نقطة تقاطع بي ودلتا. عفوا هنا إذا الملاحظة شعاع توجيه المستقيم دلتا لا يعامل ماشي يعامل، وإنما لا يعامل الشعاع الناظمي للمستوي بي. لا يعامل الشعاع الناظمي للمستوي بي. نسمى إذا شعاع توجيه المستقيم دلتا لا يعامل الشعاع الناظمي للمستوي بي. عندنا إذا كمثال على هذا عين نقطة تقاطع بي ودلتا. عين نقطة تقاطع بي ودلتا. واش قلنا نعوض في المعادلة الديكارتية تاع المستوي بي نعوضوا إكس وإي وزد بالتمثيل الوسيطي للمستقيم دلتا. راح نعوضوا إذا في السؤال الثاني نعوض في معادلة بي إكس إي وزد بالتمثيل الوسيطي لدلتا. نجد ما. إذا حنا المعادلة تاع بي هي إكس ناقص إي زائد 3 زد
ناقص 1 يساوي صفر. وراح نعوضوا بالتمثيل الوسيطي للمستقيم دلتا. إذا ماذا نجد؟ عندنا إكس معناها ناقص 1 على 2 تي زائد 1، ناقص 1 على 2 تي زائد 1، ناقص 2 إيكغيك معناها ناقص 2 في تي ناقص 2، زائد 3 زاد معناها زائد 3 في ناقص 3 على 2 تي، ناقص 1 يساوي صفر. ناقص 1 يساوي صفر. إذا واش يصبح عندنا؟ ناقص 1 على 2 تي زائد 1 ناقص 2 تي زائد 4 ناقص 9 على 2 تي ناقص 1 يساوي صفر. ناقص 1 على 2 تي ناقص 9 على 2 تي ناقص 10 على 2 تي يعني ناقص 5 تي، ناقص 5 تي ناقص 2 تي ناقص 7 تي، ثم 1 ناقص 1 صفر زائد 4 يساوي صفر، زائد 4 يساوي صفر، معناها أن تي يساوي 4 على 7. إذا وجدنا حل وحيد، وجدنا حل. إذا كانت المعادلة تقبل حلا واحدا للوسيط فإن المستقيم دلتا يقطع بي في نقطة واحدة. إذا ولإيجاد إحداثيات نقطة التقاطع راح نعوضوا بقيمة تي في التمثيل الوسيطي تاع دلتا. إذا ومنه دلتا يقطع بي في نقطة أوميغا، ونبحثوا على الإحداثيات تاع أوميغا. راح نعوضوا ب4 على 7 في التمثيل الوسيطي، 4 على 7 في التمثيل الوسيطي. إذا تولي لنا ناقص 1 على 2 في 4 على 7 معناها ناقص 2 على 7، ناقص 2 على 7 زائد 7 على 7 معناها 5 على 7. إذا 5 على 7. ثم نعوضوا دائما ب4 على 7، 4 على 7 ناقص 14 على 7 معناها ناقص 10 على 7، ناقص 10 على 7. هذه قاعد نوحد في المقامات مباشرة. إذا ودائما نعوضوا ب4 على 7. إذا عندنا ناقص 3 على 2 في 4 على 7 معناها ناقص 6 على 7، ناقص 6 على 7. وهذه هي إحداثيات نقطة التقاطع. هذه هي إحداثيات نقطة التقاطع. السؤال الثالث يقول ليكن دي مستقيم تمثيله الوسيطي إكس يساوي 5 ك، إيكغيك يساوي ك ناقص 1، زاد يساوي ناقص ك زائد 3، وك عدد حقيقي. المطلوب ادرس الوضع النسبي لبي ودي. ادرس الوضع النسبي لبي ودي. كيف ندرس الوضع النسبي؟ قلنا أننا نروح نعوضوا في معادلة المستوي بي إكس وإيكغيك وزاد بالتمثيل الوسيطي ونشوفوا المعادلة اللي نحصلوا عليها. إذا السؤال الثالث دائما نعوض في معادلة بي إكس وإيكغيك وزاد بالتمثيل الوسيطي لدي. هذه المرة ماذا نجد؟ إذا عندنا في المعادلة تاع بي هي إكس ناقص 2 إيكغيك زائد 3 زد ناقص 1 يساوي 0. نعوضوا إكس ب5 ك، دونك عندنا 5 ك. نعوضوا إيكغيك ك ناقص 1 معناها ناقص 2 في ك ناقص 1، ونعوضوا زاد بناقص ك زائد 3، ناقص ك زائد 3. إذا زائد 3 في ناقص ك زائد 3 ناقص 1 يساوي 0. إذا واش يصبح عندنا؟ عندنا 5 ك ناقص 2 ك ناقص 3 ك. 5 ك ناقص 2 ك ناقص 3 ك معناها 0. إذا عندنا 5 ك ناقص 2 ك ناقص 3 ك هذه تساوي 0 مثلا. ومن بعد عندنا 2 زائد 9، 2 زائد 9
معناها 11 ناقص 1 10. إذا زائد 10 يساوي 0. هذا إذا واش راح نوجدوا؟ راح نوجدوا 10 يساوي 0. مستحيلة. رانا في الحالات اللي شفناها من قبل، معناها إذا كانت المعادلة مستحيلة فإن المستقيم دلتا يوازي ب. فإن المستقيم هنا المستقيم هو د. إذا هو ميمو المستقيم د يوازي ت. يوازي ت. ولو كان لقينا المعادلة دوما محققة، معناها نلقاو الصفر يساوي صفر ولا 2 يساوي 2 ولا حاجة من النوع هذا. المهم دوما محققة، نقولوا بأن المستقيم محتوى كله في المستويين. محتوى كله في المستويين. إذا هذا فيما يخص الوضع النسبي للمستقيم د والمستوي ب. للمستقيم د والمستوي ب. وننتقل إلى نقطة أخرى، وهي كيف نعين إحداثيات نقطة H أو النقطة H المسقط العمودي لنقطة A على مستوى B. كيف نعين إحداثيات النقطة H المسقط العمودي لنقطة A على مستوى B. إذا عندنا مستوى B وعندنا نقطة خارج هذا المستوى، معناها لا تنتمي للمستوى B، وإلا راح تكون المسقط العمودي تاعها هو نفسه. إذا عندنا مستوى B والنقطة A لا تنتمي للمستوى B، ونريد إيجاد إحداثيات النقطة H المسقط العمودي للنقطة A على المستوى B. على المستوى B. الجواب: أولا نعين التمثيل الوسيطي للمستقيم D الذي شعاع توجيهي شعاع ناظمي للمستوى B ويشمل النقطة A. نعين تمثيل وسيطي للمستقيم الذي شعاع توجيهي هو شعاع ناظمي للمستوى B ويشمل النقطة A. وهذه كنا درنا يعني تطبيقات من هذا النوع. إذا نعين تمثيل وسيطي للمستقيم الذي شعاع توجيهه هو شعاع ناظمي للمستوى B. هو شعاع ناظمي للمستوى B. خلي هذه. إذا رانا في السؤال. عفوا. رابعا، ما قريناش السؤال، نقراو السؤال. رابعا، لتكن النقطة A التي إحداثياتها 1 ناقص 1 عين إحداثيات H المسقط العمودي للنقطة A على المستوى B. لتكن النقطة A عين إحداثيات H المسقط العمودي للنقطة A على المستوى B. بالطبع نتأكدوا من أن النقطة A لا تنتمي إلى B. عندما نعوضوا إكس بواحد وإيغاك بواحد وزاد بناقص 1 راح نوجدوا 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 1. 1 ناقص 1 تروح، ناقص 2 ناقص 3 ناقص 5 ناقص 5 لا يساوي 0. إذا النقطة A فعلا لا تنتمي إلى B. خاطر وجدت تنتمي إلى B هي نفسها بعد المسقط العمودي. إذا راح نبحثوا على المسقط العمودي للنقطة A على المستوى B. قلنا أن المرحلة الأولى نعين التمثيل الوسيطي للمستقيم D الذي شعاع توجيهي شعاع ناظمي للمستوى B ويشمل النقطة A. والمرحلة الثانية اللي ما هضرناش عليها نعين إحداثية H تقاطع D والمستوى B حسب ما رأيناه في الفقرة السابقة. إذا من بعد نعينوا نقطة تقاطع D و B اللي هي راح تكون المسقط العمودي. إذا السؤال الرابع، المرحلة الأولى نعين تمثيلا وسيطيا
للمستقيم دي الذي شعاع توجيهه هو أن اللي هو شعاع ناظمي للمستوي ب معناه 1 ناقص 2 3 1 ناقص 2 3. هذا هو شعاع التوجيه ويشمل النقطة ويشمل النقطة أ. راح يكون إذا التمثيل الوسيطي كما يلي. سميوها دي كبيرة باش نديرو الفرق ما بينها وما بين المستقيم اللي شفناه في السؤال الفات. إذا عندنا إكس يساوي أم لأننا استعملنا تي وك أم زائد 1 لأن الإحداثية الأولى تاع هي 1 زائد 1 وإيكغاك يساوي ناقص 2 أم زائد 1 دائما لأن الإحداثية الثانية تاع هي 1 وزاد يساوي 3 أم ناقص 1 لأن الإحداثية الثالثة تاع هي ناقص 1 وبالطبع أم ينتمي إلى أم. هذا إذا المرحلة الأولى رانا درناها وهي تعيين تمثيل وسيطي للمستقيم د الذي شعاع توجيهه هو شعاع ناظمي للمستوي ب. المرحلة الثانية هي نعين نقطة تقاطع د و ب اللي هي راح تكون المسقط العمودي. إذا نعين نقطة تقاطع د و ب وهي المسقط العمودي للنقطة أ على ب. واش راح نديرو؟ راح نعوضو بالتمثيل الوسيطي في معادلة المستوي ب. إذا بالتعويض نجد إكس معناها أ زائد 1 ناقص 2 إيكغاك معناها ناقص 2 في ناقص 2 أ زائد 1 زائد 3 زائد معناها زائد 3 في 3 أم ناقص 1 ناقص 1 يساوي 0. إذا عندنا أم زائد 4 أم زائد 9 أم زائد 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 1 يساوي 0. عندنا هنا 14 أم زائد 4 أم زائد 9 أم معناها 14 أم ناقص 5 يساوي 0. معناها أن أم يساوي 5 على 14 5 على 14. بالتعويض في التمثيل الوسيطي ب د نجد إحداثيات النقطة 10. إذا بالتعويض في التمثيل الوسيطي ل د بقيمة أم نجد إحداثيات 10 نجد إحداثيات 10 معناها 10 راح يكون إذا نعوضو 5 على 14 5 على 14 زائد 14 على 14 معناها 19 على 14 نوحد المقامات مباشرة. ثم عندنا ناقص 10 على 14 زائد 14 على 14 معناها ناقص 4 على 14 معناها ناقص 2 على 7. ثم 3 في 5 على 14 معناها 15 على 14 ناقص 14 على 14 معناها 1 على 14. وعموما الإحداثية تاع 10 راح تكون دائما على شكل كسور تبان لنا شكون غريبة وهي هذه
إذا ونوجدوا إحداثيات المسقط العمودي للنقطة A على المستقيم على المستوي B على المستوي B. وطبعا خليكم تشوفوا كيفاش خدمنا، ومن بعد نزيدو ننتقلوا إلى نقطة أخرى. إذا ننتقل إلى نقطة أخرى. كيف نعين إحداثيات النقطة ك المسقط العمودي لنقطة A على مستقيم د؟ كيف نعين إحداثيات النقطة ك المسقط العمودي لنقطة A على مستقيم د؟ عندنا مستقيم دلتا، نقطة A لا تنتمي إلى دلتا، وإلا راح يكون المسقط العمودي تاعها على دلتا هو نفسه، إذا لا تنتمي إلى دلتا. ونبحث على إحداثيات النقطة ك المسقط العمودي للنقطة A على مستقيم دلتا. الجواب: أولا نعين معادلة ديكارتية للمستوي B الذي شعاعه الناظمي هو شعاع توجيه للمستقيم دلتا. إذا كان فرضنا باللي هذا هو شعاع توجيه للمستقيم دلتا، راح يكون المستوي تاعنا الشعاع الناظمي تاعو هو هذا الشعاع التوجيه، ويشمل النقطة A. وحنا نعرفوا كيفاه نعينوا معادلة ديكارتية للمستوي، نعرفوا الشعاع الناظمي تاعو ونعرفوا نقطة منه. المرحلة الثانية نعين إحداثيات النقطة ك تقاطع دلتا والمستوي B كما شفنا من قبل. نعين إحداثيات النقطة ك تقاطع دلتا والمستوي B، وبالطبع النقطة ك هي المسقط العمودي للنقطة A على المستقيم دلتا. وراح نشوفوا إذا دائما في التطبيق تاعنا السؤال الخامس: عين إحداثيات ك المسقط العمودي للنقطة A على المستقيم D اللي شفناه في السؤال الثالث. عين إحداثيات ك المسقط العمودي للنقطة A على المستقيم دلتا على المستقيم D. إذا هو السؤال الخامس تاعنا. بالطبع أول شيء أو المرحلة الأولى هي نعين معادلة ديكارتية للمستوي P للمستوي Q، لأن عندنا مستوي سميناه P للمستوي Q الذي شعاعه الناظمي أو شعاع الناظمي له هو شعاع توجيه للمستقيم D. شعاع توجيه للمستقيم D. شعاع توجيه للمستقيم D هو معاملات ك، معناها 5 1 ناقص 1 5 1 ناقص 1 أي U 5 1 ناقص 1 5 1 ناقص 1 ويشمل النقطة A. إذا معادلة Q من الشكل، من أي شكل؟ بما أن عندنا الشعاع الناظمي، إذا 5x زائد y ناقص z زائد d يساوي 0. ولكن إحداثية النقطة A تحقق معادلة Q، وإحداثيات A تحقق المعادلة
أو معادلة كيو. إذا راح نعوضوا إذا إكس بواحد إيكغيك بواحد وزاد بناقص واحد. إذا نوجدوا 5 في واحد زائد واحد ناقص واحد زائد دي يساوي صفر. ومنه بالطبع دي يساوي ناقص 7. لماذا؟ لأن 5 زائد واحد زائد واحد معناها 7. ورجعوا للطرف الثاني لقاو دي يساوي ناقص 7. ومعادلة كيو هي إذا 5 إكس زائد إيكغيك ناقص زد ناقص 7 يساوي صفر. ناقص 7 يساوي صفر. هذه هي معادلة المستوي. الآن واش راح نديرو؟ المرحلة الثانية نبحث عن نقطة تقاطع المستويين كيو والمستقيم دي. إذا المرحلة الثانية نعين كنقطة تقاطع دي وكيو، وهي بالطبع المسقط العمودي للنقطة A على دي على دي. إذا بالتعويض ماذا نجد؟ بالتعويض نجد راح نعوض إكس وإيكغيك وزد بالتمثيل الوسيطي لدي. إذا نوجدوا 5 إكس يساوي 5 كا زائد إيكغيك معناها كا ناقص واحد ناقص زائد معناها ناقص كا زائد 3 ناقص 7 يساوي صفر. إذا عندنا 25 كا 26 كا 27 كا. إذا نوجدوا 27 كا ثم ناقص واحد ناقص 3 ناقص 7 معناها ناقص 11. إذا يساوي 11 معناها أن كا يساوي 11 على 27. ومنه إحداثيات كا هي كا ونعوضو ب 11 على 27. 11 على 27 وين نعوضو في التمثيل الوسيطي تاع دي. 5 في 11 على 27 معناها 55 على 27. 55 على 27 هذه الإحداثية الأولى. دائما نعوضو ب 11 على 27. إذا 11 على 27 ناقص 27 على 27 معناها ناقص 16 على 27. ناقص 16 على 27. ثم دائما 11 على 27 ناقص 11 على 27 زائد 3. 3 معناها 27 في 3 معناها 81. إذا ناقص 11 على 27 زائد 81 على 27. 81 ناقص 11 معناها 70. 70 على 27 أو نعم 70 على 27. 70 على 27. إذا هذه هي إحداثيات النقطة كا المسقط العمودي للنقطة A على المستوي كيو. عفوا الإحداثيات كا هي المسقط العمودي للنقطة A على المستقيم دي. على المستقيم دي. على المستقيم دي. خليكم تشوفوا شوية الحل وننتقل إلى النقطة التالية
ننتقل إلى النقطة التالية بعد ما تشوفوا الحل. إذا كيف نعين تمثيلا وسيطيا للمستقيمات الخاصة OI OJ OK. بالطبع ساعات الحالات البسيطة هي اللي تكون لنا مشاكل. إذا عندما نهضر على تمثيل وسيطي للمستقيم OI، هذا يعني محور الفواصل إن أردتم. OI معناها أن الشعاع التوجيه تاعو هو إي ويشمل نقطة أو. إي ما هي المركبات تاع إي؟ المركبات تاع إي هي 1 0 0 والإحداثية تاع أو بالطبع هي 0 0 0. إذا عندما نديرو التمثيل الوسيطي بالطبع راح نقولو بلي إكس يساوي 1 في تي زائد 0 وإيكغاك يساوي 0 في تي زائد 0 وزاد يساوي 0 في تي زائد 0 ونوجدو بالطبع هذا التمثيل الوسيطي إكس يساوي تي إيكغاك يساوي 0 زاد يساوي 0. هذا فيما يخص المستقيم أو إي. بنفس الطريقة التمثيل الوسيطي تاع المستقيم أو جي بالطبع جي المركبات تاع جي هي 0 1 0 وبالطبع أو هو 0 0. إذا التمثيل الوسيطي لأو جي راح يكون 0 في تي زائد 0 معناها 0 وإيكغاك يساوي 1 في تي زائد 0 معناها إيكغاك يساوي تي وزاد يساوي 0 في تي زائد 0 معناها زاد يساوي 0. وبالنسبة لأوكا بنفس الطريقة الكا المركبات تاعو هي بالطبع هو المستقيم الذي شعاع توجيهه كا ويشمل نقطة أو وكا الإحداثية تاعو هي 0 0 1 0 0 1 ويشمل نقطة أو التي إحداثيها 0 0 0. إذا إكس يساوي 0 في تي زائد 0 معناها 0 إيكغاك يساوي 0 في تي زائد 0 معناها إيكغاك يساوي 0 وزاد يساوي 1 في تي زائد 0 معناها زاد يساوي تي. بالطبع في كل الحالات تي تنتمي إلى آر. لو كان يكونوا بالطبع المستقيمات ثلاثة في نفس التمرين بالطبع كل واحد نمدوا له وسيط. إذا هذا فيما يخص هذه الحالة الخاصة. وننتقل إلى أمر آخر وهو كيف نعين الوضع النسبي. كيف نعين الوضع النسبي لمستقيم دي وسطح كرة. لمستقيم دي وسطح كرة. إذا واش اللي عندنا؟ عندنا سطح كرة وعندنا مستقيم وحابين نعرفوا الوضع النسبي تاع هذين المستقيم. كيف نديرو؟ راح نديرو بالتقريب كيما هذاك مولفين نديرو مع مستقيم مع مستوى مستقيم ومستوى مع مستقيم ومستوى. إذا نعوض في معادلة سطح الكرة إكس إيكغاك إكس وإيكغاك وزاد للتمثيل الوسيطي لدي. نعوض في معادلة سطح الكرة إكس وإيكغاك وزاد للتمثيل الوسيطي لدي. نحصل على معادلة من الدرجة الثانية. هذه المرة مش معادلة من الدرجة الأولى، من الدرجة الثانية ذات المجهول الوسيط تي ولا كا ولا. نحسب عندئذ المميز. عندنا ثلاث حالات. إذا كان دلتا أقل من الصفر، إذا كان دلتا أقل من الصفر فإن دي وأس لا يتقاطعان. فإن دي وأس لا يتقاطعان. بالطبع هنا معناها أن المسافة ما بين النقطة أوميغا والمستقيم دي أكبر تماما
إذا كان دلتا يساوي صفر معنى هذا المستقيم دي مماس لسطح الكرة اس في النقطة ك. لهنا احنا دايرينها اش بالطبع هي لهنا نقصد بها ك. إذا كان دلتا يساوي صفر فإن دي مماس لسطح الكرة اس في النقطة ك. المسطح العمودي للنقطة أوميغا مركز سطح الكرة على دي. نجد إحداثياته بتعويض قيمة دي في التمثيل الوسيطي لدي، وشفنا كيف نديرو المسطح العمودي للنقطة أوميغا على مستقيم دي. الحالة الثالثة بالطبع الملاحظة هي أن المسافة بين النقطة أوميغا والمستقيم دي تساوي نصف القطر سطح الكرة، نصف قطر سطح الكرة اللي هي نقصد بها هنا الحالة الثالثة إذا كان دلتا أكبر تماما من الصفر فإن دي يقطع سطح الكرة اس في نقطتين. نجد إحداثياتهما بتعويض قيمتي تي في التمثيل الوسيطي لدي. نجد إحداثياتهما بتعويض قيمتي تي في التمثيل الوسيطي لدي. وراح نشوفوا الرسمة في الحالة الثالثة. إذا كان دلتا نلقاو زوج نقط، وراح نديرو بالطبع تطبيق على هذا اللي هو السؤال السادس. السؤال السادس إذا لتكن اس سطح كرة معادلتها x مربع زائد y مربع زائد z مربع ناقص 2x زائد 4y زائد 1 يساوي صفر. ألف عين العناصر المميزة لأس. با ادرس الوضع النسبي لأس ودي. لأس ودي داير هو هذا المستقيم. إذا أول شيء نحبوا نعينوا العناصر المميزة لسطح الكرة اس. ما هي العناصر المميزة؟ هي المركز ونصف القطر. هي المركز ونصف القطر. إذا شوفوا العناصر المميزة. إذا معادلة اس هي x مربع زائد y مربع زائد z مربع ناقص 2x زائد 4y زائد 1 يساوي صفر. وبالطبع كتابة المعادلة المختصرة لسطح الكرة اس قلنا شفناه من قبل. إذا وشفنا باللي x مربع ناقص ألفا إكس يساوي إكس ناقص ألفا على 2 لكل مربع ناقص ألفا على 2 لكل مربع، معناها ألفا مربع على 4 ولا ألفا على 2 لكل مربع، يعني نلقاو هنا مربع وخلاص مربع. وإذا كان هنا زائد، إذا كان هنا زائد يرجع هنا زائد، صح يبقى ديما ناقص 2. إذا عندنا إكس مربع ناقص 2 إكس يساوي إكس ناقص 2 على 2 معناها 1 كل مربع ناقص مربع 1 اللي هو 1. و إيكغاك مربع زائد 4 إيكغاك يساوي إيكغاك زائد خاطر هنا زائد 4 على 2 معناها 2 لكل مربع ناقص مربع 2 اللي هو 4. إذا ومنه معادلة اس ومنه معادلة اس من الشكل إكس ناقص 1 لكل مربع ناقص 1 زائد إيكغاك زائد 2 لكل مربع ناقص 1 زائد 1
نساوش هذا عفوا زائد زد مربع، زد مربع اللي هو زاد ناقص صفر كل مربع زائد واحد يساوي صفر، أي إكس ناقص واحد لكل مربع زائد إيكغيك زائد زوج لكل مربع زائد زاد ناقص صفر لكل مربع ناقص واحد زائد واحد صفر ناقص أربعة. ونرجعو للطرف الثاني نلقاو أربعة اللي هو 2 مربع. إذا منه اس سطح كرة مركزه أوميغا كبيرة إحداثيها 1 ناقص 2 صفر. هذا مركز سطح الكرة. ونصف قطرها R يساوي زوج. هذا إذا فيما يخص السؤال ألف. العناصر المميزة لسطح الكرة مركز أوميغا إحداثية 1 ناقص 2 صفر، ونصف القطر R يساوي 2. نصف القطر R يساوي 2. وننتقل الآن إلى سؤال باء. أدرس الوضع النسبي لأس ودي. أدرس الوضع النسبي لأس ودي. قلنا باش ندرسوا الوضع النسبي لأس ودي واش نديرو؟ نروحو نعوضو في معادلة أس، نعوضو إكس وإيكغيك وزاد بما يساوي في التمثيل الوسيطي للمستقيم دي اللي هو طبعا إكس يساوي 5 ك وإيكغيك يساوي ك ناقص 1 و زاد يساوي ناقص ك زائد 3. إذا بالتعويض في معادلة أس بالتمثيل الوسيطي دي نجد إكس هو بالطبع 5 ك. إذا عندنا 5 ك ناقص 1 لكل مربع زائد إيكغيك زائد 2 معناها ك ناقص 1 زائد 2 يعني ك زائد 1 لكل مربع زائد زاد مربع معناها ناقص ك زائد 3 لكل مربع يساوي 4 ولا ناقص 4 يساوي 0. ناقص 4 يساوي 0. ننشروا. إذا عندنا 25 ك مربع ناقص 10 ك زائد 1 زائد ك مربع زائد 2 ك زائد 1 زائد ك مربع ناقص 6 ك زائد 9 ناقص 4 يساوي 0. إذا عندنا 25 ك مربع 26 ك مربع 27 ك مربع. إذا نلقاو 27 ك مربع ناقص 10 ك زائد 2 ك معناها ناقص 8 ك ناقص 8 ك ناقص 6 ك معناها ناقص 14 ك ناقص 14 ك. إذا ناقص 10 ك ناقص 8 ك ناقص 14 ك. ثم عندنا 1 زائد 1 زائد 1 2 و9 11 ناقص 4 معناها 7 زائد 7 يساوي 0. إذا نعاودو عندنا 1 2 11 ناقص 4 معناها 7. إذا زائد 7 يساوي 0. إذا نحسبوا دلتا، لأن نحسبوا دلتا فتحة اللي هو بي فتحة مربع معناها 49 ناقص 7 في 27. 7 في 7
49 7 في 2 14 والربعة 18 189 ناقص أو 49 ناقص 189 راح نوجدو ناقص 140 اللي هو الصفر. وهو حنا شفنا إذا كان دلتا أقل تماما من الصفر معناها لا يتقاطعان. إذا هو منه اس و دي لا يتقاطعان. إذا راح نزيدو نشوفو مثال على الوضع النسبي تاع اس فتحة تاع سطح كرة ومستقيم دي واحد. عندنا اس فتحة سطح كرة معادلة واحد اكس ناقص واحد كل مربع زائد إلى زائد واحد كل مربع زائد زائد ناقص 2 يساوي 4. والمستقيم دي واحد تمثيله الوسيط اكس يساوي الفا زائد واحد إيكغيك يساوي الفا وزاد يساوي الفا زائد 2 وزاد يساوي الفا زائد 2. لهنا فقط إيكغيك يساوي ناقص الفا عوض الفا ناقص الفا. إذا رايحين بالطبع نعوضو مباشرة. إذا بالتعويض ماذا نجد؟ بالتعويض بالطبع في معادلة سطح الكرة بتمثيل وسيط. إذا نجد الإكس نعوضوه ألفا زائد واحد معناها تولي لنا ألفا مربع لأن ألفا زائد واحد ناقص واحد ألفا ناقص ألفا زائد واحد. إذا زائد ناقص ألفا زائد واحد لكل مربع زائد زاد ناقص 2 معناها ألفا مربع زائد ألفا مربع يساوي 4. أي المعادلة اللي نوجدو عندنا ألفا مربع زائد ألفا مربع ناقص 2 ألفا زائد واحد زائد ألفا مربع يساوي 4. منه نجد إذا 3 ألفا مربع ناقص 2 ألفا ونرجعو بالطبع الربعة بالجهة هذه تولي لنا ناقص 3 يساوي 0. نحسبو دلتا هذه المرة نوجدو ولا دلتا فتحة نعرفو. إذا دلتا فتحة يساوي ب فتحة مربع معناها واحد ناقص ناقص 9 أو زائد 9. إذا زائد 9 لأن ناقص أسي ناقص أسي إذا زائد 9. إذا نوجدو 10 وبالتالي نوجدو ألفا واحد يساوي واحد يعني ناقص بفتحة زائد جبل دلتا فتحة على 3 على 4 وألفا 2 يساوي واحد ناقص جبل 10 على 2 على 2 على 3 على 3. إذا ألفا 2 وجدنا قيم ألفا وجدنا زوج قيم وحنا قلنا كي دلتا أكبر تماما من الصفر معناها أن المستقيم يقطع سطح الكرة في نقطتين. إذا راح نستنتجو إذا دي واحد يقطع اس فتحة في نقطتين. هاتين النقطتين نبحث عليهم. عندنا بي التي إحداثيها راح نعوض بواحد زائد جذر 10 على 3 واحد زائد جذر 10 على 3 زائد 3 على 3 معناها 4 زائد جذر 10 على 3 4 زائد جذر 10 على 3. هذا بالنسبة للإحداثية الأولى. الإحداثية الثانية هي بالطبع ناقص واحد ناقص جذر 10 على 3 لأنها هي ناقص ألفا. ونقرأ ألفا زائد 2 معناها واحد زائد جذر 10 على 3 زائد 6 على 3 معناها 7 زائد جذر 10 على 3. والسي الإحداثية تاعها ألفا زائد واحد معناها 4 ناقص جذر 10 على 3 وناقص واحد زائد
جذر 10 على 3 و7 ناقص جذر 10 على 3. هذو هما إحداثيات هذه النقطة. إذا هذا فيما يخص إيجاد الوضع النسبي لمستقيم وسطح كرة، لمستقيم وسطح كرة. وننتقل إلى نقطة أخرى وهو الوضع النسبي لمستوي وسطح كرة. الوضع النسبي لمستوي وسطح كرة. كيف نعين الوضع النسبي لمستوي وسطح كرة؟ إذا كيف نعين؟ عندنا المستوي P معادلته AX زائد BY زائد CZ زائد B، وسطح كرة S مركزها أوميغا ونصف قطرها R. أول شيء نحسب المسافة بين أوميغا و P. نحسب المسافة بين أوميغا و P. لكن وجدنا المسافة اللي أكبر من R، معنى ذلك أن المستوي وسطح الكرة لا يتقاطعان. أما إذا كان المسافة ما بين أوميغا و P تساوي R، فإن المستوي P يكون مماسا لسطح الكرة S في النقطة H المسقط العمودي للنقطة أوميغا عن المستوي P. المسقط العمودي للنقطة أوميغا عن المستوي P. أما إذا كانت المسافة ما بين النقطة أوميغا والمستوي P أقل تماما من R، فإن المستوي P وسطح الكرة S يتقاطعان وفق دائرة. هذه الدائرة لازم نمدوا العناصر المميزة تاعها، معناها لازم نمدوا المركز تاعها ولازم نمدوا نصف القطر تاعها. هذا نصف القطر، علما أن هذا هو نصف القطر تاع سطح الكرة. وبالطبع هذا المثلث راح يكون قائم. وهذه المسافة أي هي المسافة ما بين النقطة أوميغا والمستوي بي. إذا حسب نظرية بيثاغور بالطبع عندنا هذا اللي نبحثوا عليه بالتيتاغ، معناها عندنا R مربع صغير زائد المسافة ما بين أوميغا و بي لكل مربع يساوي R مربع. و H هذه واش هي المسقط العمودي للنقطة أوميغا عن المستوي بي. إذا كانت المسافة ما بين أوميغا و بي أقل تماما من R كبير، يعني نصف قطر سطح الكرة، فإن المستوي بي وسطح الكرة S يتقاطعان وفق دائرة C مركزها H. وش هو H؟ المسقط العمودي للنقطة أوميغا على المستوي بي ونصف قطرها. بالطبع نجدوه من هنا. بالطبع عندنا R مربع يساوي R كبير مربع ناقص المسافة ما بين أوميغا و بي لكل مربع. إذا نصف قطر الدائرة اللي تقاطعوا فيها هي الجذر التربيعي لR مربع لR كبيرة مربع ناقص المسافة ما بين أوميغا و بي لكل مربع. وبالطبع راح نشوفوا تطبيق على هذا. عندنا إذا أستمين سطح كرة معادلتها x ناقص 1 لكل مربع زائد y زائد 1 لكل مربع زائد z مربع يساوي 1، و R مستوي معادلته 2x ناقص y زائد z ناقص 1 يساوي 0. المطلوب ادرس الوضع النسبي لS2 و R. ادرس الوضع النسبي لS2 و R. بالطبع S2 سطح كرة مركزها أوميغا
مركزها أوميغا الإحداثية تاعها 1 ناقص 1 صفر، 1 ناقص 1 صفر، ونصف قطرها 1 قطر، ونصف قطرها 1، يعني R كبير يساوي 1. واش راح نديرو؟ راح نحسبوا المسافة ما بين النقطة أوميغا والمستوي R تاعنا، إذا نحسبوا المسافة ما بين النقطة أوميغا و R تساوي بالطبع القيمة المطلقة اللي راح نعوضوا بإحداثية النقطة أوميغا في معادلة R، معناها 2 في 1 ناقص 1 زائد 0 ناقص 1 على الجذر التربيعي ل2 مربع زائد ناقص 1 مربع زائد 1 مربع، ويساوي 2 زائد 1 3 ناقص 1 2، إذا 2 على جذر 6، 2 على جذر 6 4 زائد 1 زائد 1 معناها 6، وبالطبع هذا أقل تماما من 1 لأن جذر 6 أكبر من 2، إذا 2 على جذر 6 أقل تماما من 1 اللي هو نصف قطر سطح الكرة. ماذا نستنتج؟ إذا المستوي وسطح الكرة S2 يتقاطعان وفق دائرة C مركزها H المسقط العمودي للنقطة أوميغا على المستوي اللي رايحين نبحثوا عليه ونصف قطرها بتي يساوي الجذر التربيعي ل R مربع، R كبير مربع معناها 1 ناقص المسافة مربع معناها 4 على 6، 4 على 6 معناها 2 على 3 ناقص 2 على 3 معناها يساوي الجذر التربيعي 3 على 3 ناقص 2 على 3 معناها 1 على جذر 3 ويساوي جذر 3 على 3. الآن تعيين إحداثيات النقطة H. واش راح نديرو؟ أولا راح نعينوا التمثيل الوسيطي للمستقيم. إذا تعيين التمثيل الوسيطي للمستقيم D1 الذي شعاع توجيهي شعاع ناظمي لآخ، شعاع ناظمي لآخ، أي أن مركبة تاعو 2 ناقص 1 2 ناقص 1 ويشمل النقطة أوميغا اللي هي مركز سطح الكرة. إذا مثلا عندنا شعاع توجيه وعندنا النقطة أوميغا معناها D1 التمثيل الوسيطي تاعها راح يكون 2 بيتا أوميغا لأن أوميغا 1 زائد 1 هذا إكس
إيكغيك يساوي ناقص بيتا ناقص واحد وزاد يساوي بيتا بيتا عدد حقيقي. أنا قلنا التمثيل الوسيطي تاع المستقيم الذي شعاع توجيهي شعاع نظمي للآ ويشمل النقطة أوميغا. الآن ننتقل إلى تعيين إحداثيات النقطة H. تعيين إحداثيات النقطة H. إذن بالتعويض في معادلة R بالتمثيل الوسيطي لدي واحد نجد R معادلته 2x ناقص y زائد زاد ناقص واحد ونعوضو بالتمثيل الوسيطي. إذا عندنا تميم في تميم بيتا زائد واحد ثم ناقص y ناقص y معناها ناقص بيتا ناقص واحد ثم زائد زاد معناها زائد بيتا ثم ناقص واحد يساوي صفر. معناها عندنا 4 بيتا زائد بيتا زائد بيتا ثم زائد 2 زائد واحد ناقص واحد يساوي صفر. معناها 6 بيتا يساوي ناقص 2 بمعنى أن بيتا يساوي ناقص واحد على 3 ومنه إحداثيات H هي إذن بالطبع H هو مركز الدائرة. إذن الإحداثية تاع H راح نعوضو بناقص واحد على 3 في التمثيل الوسيطي لدي واحد. في التمثيل الوسيطي لدي واحد. إذن عندنا ناقص 2 على 3 زائد 3 على 3 معناها 1 على 3 ثم عندنا 1 على 3 ناقص 3 على 3 معناها ناقص 2 على 3 ثم ناقص 1 على 3. هذو هما إحداثيات النقطة H. إحداثيات النقطة H. ونقدروا بالطبع إذا كان لدينا المسافة ما بين النقطة أوميغا و بي أكبر من R راح نقولوا باللي المستويين وسطح الكرة لا يتقاطعان. إذا كان لدينا باللي المسافة تساوي R راح نقولوا باللي المستوي مماس لسطح الكرة وفي النقطة ونعين النقطة اللي هي المسقط العمودي للنقطة أوميغا على المستوي بي اللي شفنا في شحال من وضعية كيفاه نوجدوه في شحال من وضعية كيفاه نوجدوه. إذا نخليكم تشوفوا الحل. إذا بهذا نكون قد أنهينا هذه الحصة وإلى اللقاء في الحصة المقبلة إن شاء الله.